إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى فإنكم بالتقوى مكلفون، وأخلصوا لوجه الله فإنكم بذلك مطالبون، وتهيئوا للقدوم على الله فإنكم إليه راجعون، واعتمدوا الصدق في الأقوال والأعمال والأحوال لعلكم تفلحون. وحاسبوا أنفسكم قبل يوم الحساب، وتدبروا ما يتلى عليكم من الكتاب، فإن الله عز وجل أثنى على الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، فقال تعالى: الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق، والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب، والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. عباد الله، لقد دعاكم الله إلى الجنات، فأين المستجيبون؟ وأثنى على هذه الأعمال وأهلها، فأين العاملون؟ ألا وإن الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل هم الذين بالله مؤمنون، وللرسول صلى الله عليه وسلم وبما جاء عنه يصدقون، وللأعمال الصالحة يعملون، ويخشون ربهم ويخافون، ويرهبون سوء الحساب ويحذرون. يصلون ما أمر الله به من الصبر على الطاعات، ويصابرون النفس ويجاهدونها على ترك المحرمات. يصلون القرابات والأرحام، ويحسنون إلى الفقراء والجيران والأيتام، ويبرون الأمهات والآباء، ويتبرؤون من المنكرات والفحشاء، ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ويذكرون الله كثيرا، ولذكر الله أكبر. فاتقوا الله عباد الله، وقدموا لأنفسكم خيرا تجدوه، واحذروا حسرة الفوت بالموت، واعملوا فيما قبله لما بعده، ولا تكونوا كالذين ذهبوا وصحائفهم بالذنوب مسودة غرهم الأمل والتسويف، ولو راقبوا الجزاء لأعدوا له عدة. طهرنا الله جميعا من دنس الآثام، وغفر لنا ما اقترفناه من الذنوب العظام. اللهم بارك لنا في القرآن العظيم، وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم أعنا على ذكرك وعلى شكرك وعلى حسن عبادتك. اللهم وألهمنا رشدنا، وآتنا من لدنك رحمة، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم وردنا إليك ردا جميلا. أقول ما سمعتم، وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق التقوى، وصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكره وشكره، وبكثرة الصدقة،
ترزقوا وتنصروا وتجبروا، وتزودوا من دنياكم لآخرتكم، وخذوا من صحتكم لمرضكم، ومن فراغكم لشغلكم، ومن غناكم لفقركم، ومن أمنكم لخوفكم، ومن فرحكم لحزنكم، فإن الأمور لا تدوم على وتيرة واحدة، فكثيرا ما تتغير الأحوال بضدها، وتلك الأيام نداولها بين الناس. واسألوا الله العون والهداية والتوفيق والسداد، فكل الأمور بيده وليس بيد العبد إلا فعل الأسباب. فأكثروا من دعائه واستغفاره والالتجاء إليه، وتقربوا إلى الله بطاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، إن الله تعالى أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه بها 10. كان أكثر الناس تواضعا وأوفرهم في جميع الأحوال منافعا، يأكل ما حضر من الحلال ويؤثر على نفسه الكريمة صاحب الحاجة والعيال، لا يرد في ذلك موجودا ولا يتكلف مفقودا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد، وابعثه اللهم مقاما محمودا، وآته الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة. اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب نبيك أجمعين، وأهل بيته الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارض عنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك أن تعز الإسلام يا من برحمته على عباده تفضل، وأن تعلي شأن المسلمين، وأن تشمل بعنايتك وتوفيقك من قام بخير عمل وأصلح على يديهما البلاد والعباد، خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وسمو ولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان، نصرهما الله بنصره وأيدهما بتوفيقه وعونه. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وبسنة نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم واحفظ جنودنا المرابطين على الثغور، اللهم قو عزائمهم، اللهم قو عزائمهم وسدد سهامهم، واكبت أعداءهم وانصرهم على القوم الباغين يا رب العالمين. ونسألك اللهم يا حي يا قيوم، ونسألك اللهم يا حي يا قيوم يا من لا تأخذه سنة ولا نوم أن تعطي السائل منا والمحروم، وأن ترزقنا رزقا حلالا طيبا، يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم وفقنا لطاعتك وخدمتك وما تحبه وترضى. اللهم نقِ قلوبنا من الشرك والنفاق والحقد والحسد والطمع والبغضاء والمعاداة. اللهم احسن ختامنا، اللهم احسن ختامنا، وتوفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم اسقنا الغيث والرحمة، اللهم اسقنا الغيث والرحمة، اللهم اسقنا الغيث والرحمة، ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا خلق من خلقك، اللهم إنا خلق من خلقك، فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم ارحم عبادك وبلادك وبهائمك، وانشر رحمتك، وأحيي بلدك الميت، إنك على كل شيء قدير. عباد الله، أكثروا من ذكر الله، فإن به حياة القلوب وبه تغفر الذنوب، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.